تعرفون من هذا؟ إنه دونالد ترامب رئيس الولايات المتحدة، وله مشكلة مع العالم وبالأخص مع الصين. China, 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 no. China, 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 China. يدعي أن الصين تستنزف موارد بلاده وخاصة أموالها. يتهم الصين بممارسة نشاطات تجارية غير نزيهة وتستغل تجارتها مع أمريكا، حيث أن صادرات الصين إلى الولايات المتحدة أكثر بكثير من صادرات أمريكا، وهو أمر يرفضه ترامب بشدة. وحسب الإحصائيات إليك رسما بيانيا يبين معدل التبادل التجاري بين البلدين خلال 10 سنوات من 2006 إلى 2016، نلاحظ أن صادرات الصين تقريبا تشكل 4 أضعاف صادرات الولايات المتحدة. لم تتجاوز صادرات أمريكا 130 مليار دولار، بينما صادرات الصين زادت عن 500 مليار في الفترة الأخيرة. إليكم الرسم البياني لعام 2017، نجد أن هناك عجزا تصل قيمته إلى 375 مليار دولار، أي بتعبير آخر حركة المال تتجه نحو الصين. إليكم ما قاله ترامب عن الصين. We don't make our products anymore. They're made mostly in China and other countries. Now, the good news is we have tremendous potential. Tremendous potential. We have power over China that you wouldn't believe. China sells their product to us, no tax. No tax. And yet they'll manipulate their currency so that our people cannot compete with their product. We make better products than them, by the way, but we can't compete because of the manipulation, which is in the history of the world, there has never been a better or smarter currency manipulation than that done by China. لكن ما قصد ترامب التلاعب بالعملة. لمن له خبرة قليلة في هذا المجال، إليكم فكرة موجزة عن نظرية المال. لنفرض أن لدينا دولتان، أليف وباء. الأولى تتعامل بالذهب والثانية تتعامل بالفضة، أو لنفرض أي عملتين ورقيتين، هي نفس الفكرة. لنفرض الآن أن سعر التبادل بين العملتين هو 1:1000، فعند أي عملية شراء من الدولة باء تدفع أليف مبلغ معين من مالها، وهو ما يؤدي إلى ارتفاع سعر العملة باء قياسا بألف لوجود سيولة أكثر فيها من الذهب في الدولة باء، والعكس صحيح، فشراء أي بضاعة من أليف سيؤدي إلى ارتفاع سعر الذهب قياسا بالفضة لانحسار الذهب في باء. هذه هي النظرية العامة. لنرى الآن ما يحصل بين الصين والولايات المتحدة. فبدلا من أن يرتفع سعر اليوان العملة الرسمية للصين أمام الدولار بعد كل التبادل التجاري، تتعمد الصين على الإبقاء على قيمة عملتها ضعيفة أمام الدولار بشكل صناعي، مما يسبب بتدفق الدولار في اتجاه واحد. أما من ناحية الصادرات، فإن أهم صادرات أمريكا إلى الصين هي اللحوم وفول الصويا والمركبات الرباعية. أما الصين فتصدر إلى أمريكا كل شيء. أهم قرارات ترامب لمواجهة هيمنة الصين فرض تعريفة جمركية على كافة المنتجات تصل إلى 25%، وهذا سيؤثر على صادرات الصين بمبلغ 506 مليارات، وهو نفس حجم صادراتها عام 2017. الصين بدورها لم تسكت، ففرضت نفس النسبة من الضرائب على البضائع الأمريكية، وسيتأثر 130 مليار دولار من الصادرات الأمريكية. الحرب التجارية الآن قد بدأت، وكلا الطرفين سيتأثران كثيرا، وبالتأكيد سيلقي هذا الصراع بظلاله على الاقتصاد العالمي. لنتابع ونرى ما سيحصل.